مرحبا اخويا. شنو الجديد اليوم؟ اليوم الجديد بما يفيد، كاينه شي حاجة جديدة لان هادشي ساله، ولكن شي ناس كيهبشوا، واش فهمتي؟ بحال شي حبوبه كانت غتبرق وبنادم كيحك على بعد باش تنوض الجربه، فهمتي؟ بنادم اخويا هاني، فهمتي؟ بنادم كيقلب عليك، فهمتي؟ تخيل اخويا انا قضية بيني وبين خويا، فهمتي؟ خويا هذاك خويا وكيبقى ديما خويا، والله يسمح لي منه والله يسمح له مني. كمل. ديما وتحياتي ليه من هذا المنبر هذا، كما كيقول لك اش قلتي؟ شنو اللي ما عجبكش في هاد الخيانة اللي بغيت تدخل بينك وبين خوك؟ اللي ما عجبنيش هي كيبقى يهضروا بزاف، ماشي غير واحد، راهما بزاف كيبداو يحكوا على الجربه وهي يحكوا على الحبوبه وهي برات، هما كيحكوا عليها، لان هذاك كيبقى ديما خويا، احتراماتي ليه. هاد المرة راه ما جاوبك. واخا ايوا كاع ويكون يجاوبني كاع، واخا يكون يجاوبني، لانه كيبقى خويا وحبيبي. المهم هو كان قال لي سير تخدم، وانا كنقول ليه من هذا المنبر سير انت تخدم، فهمتي؟ دير بحال ولد الحوات، خدام راسو وكتجي الخدمة لراسو، ما عندوش اللي برزت ليه راسو، راه هو عارف شكون هو ولد الحوات وكيعرفو مزيان في هذا المنبر هذا، وتحياتي ليه. المهم اللي بغيت نوصل لك اخويا، اللي بغيت نوصل لك هي المسامحة، المسامحة، المسامحة 3 المرات، وكثر تنديروها حتى 20 مرة، حتى 1000 مرة، باش العديان اللي هما، فهمتي، اللي هما دافعينهم شي ناس، وانا دوك الناس عارفهم اللي دافعين هاد العديان، مخلصينهم، واش فهمتي؟ مخلصينهم باش يخرجوا يدويو، فهمتي؟ مريقيه، فهمتي؟ اللي واخد 4000، اللي واخد 3000، اللي واخد 100 درهم، اللي واخد غير هضره، غير مكالمة، واخد كاين اللي واخد تبسيمه، واش فهمتي؟ اشوف انا راه ما كنتقاداش وما كنتصرت حتى واحد، وحتى يصرتني بنادم وندير ليه الوجع في كرشو ويتقياني. حاشا خوتي المغاربة، خوتي خواتاتي، تحياتي لكم من هذا المنبر هذا، وانا كنطلب المسامحة من خويا وحبيبي، وكنطلب المسامحة حتى من الجوجه ديالو الا صدر مني شي غلط، حيت انا ما صدر مني حتى شي غلط وما عمرو غيصدر مني الغلط، فهمتي؟ وكتبقى هي ديما الجوجه ديال اخي. وتحياتي للناس اللي وقفوا معايا وهضروا معايا وقالوا لي بان خوك راه راجل وانت راجل وما تخليش الكلاب تنبح من وراكم، وانا ما عمرني غنخلي الكلاب تنبح من ورايا، فهمتي؟ لان انا خرجت غير على اساس صلة الرحيم، على اساس نشوفو ويشوفني، اما باش يعطيني ولا نعطيه غاني على هذا الشيء هذا، غاني انا ما باغي يعطيني ما باغي نعطيه، واش فهمتي؟ انا ما غنعطيه هو ما غيعطيني، الا عطينا لبعضياتنا غير واحد صلة الرحيم. هو صلة الرحيم خصو يعيط لك يزورك. صافي سالات، هادشي اللي بقى فيا، ما بقات فيا حتى حاجة، بقات فيا هي عيط عليا انا كخرجت من نتوما عارفين، ويجي عيط عليا خويا حبيبي كدا دن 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 دن، ما باغي يمشي عنده للدار، ما يجي عندي للدار، بغا يجي عندي مرحبا بيه فوق راسي وعينيا، باش نمشي عنده انا ما عمرني باقي نمشي عنده، واخا ما عرفتي هو يطلبني ما عمرني نمشي عنده، صافي فهمتي؟ هو انا بغيت نجاوبو بهاد الهضرة هادي، لان انا واخا نصوني عليه ما غيجاوبنيش، واخا ما عرفتش ندير ما غيجاوبنيش. انا طلبتك اخي رشيد باش تجي عندي باش نوصل ليه هاد ال message، وانا عارفو غيوصل هاد ال message، فهمتي؟ وغادي توصلوا ليه الجوجه ديالو، احتراماتي ليها، واش فهمتي؟ لانني حتى هي ما بيني وبينها حتى شي حاجة، واحتراماتي لها، لانني انا هي كتبقى ديما الجوجه ديالو، والله يخليهم لبعضياتهم، واش فهمتي؟ انا ما عمرني غادي نقز السطوره، لان خوتي هضروا معايا، واحتراماتي لحميد واحتراماتي لبن عمر، لانهم حتى هما دواو معايا. السيد حسن بن عمر تا هو هضر معايا على قبل هذا الشيء هذا. رئيس البرلمان والله العظيم الا هضر معايا على هذا الشيء هذا، اقسم بالله العظيم اخي رشيد الا هضر معايا على هذا الشيء هذا وقال لي بعد منه وانت غاني على هذا الشيء هذا. والحمد لله حنا راه بخير، راه ما خصنا. انا قلت لي علاش انت انا هضرت على اساس صله الرحم، وانت عارف هذا الشيء هذا. انا كي بديت بصله الرحم. علاش اللي انت خويا وحبيبي ما تعيطش ليا وتقول لي غير مبروك عواشرك؟ ما طالب منك والو، لا فلوس لا مال لا والو، اللي غتعطيها ليا خليها عندك. انا كنقولها لك قدام الناس، ما محتاج لتا واحد، ما محتاجش، وبخير والحمد لله. ما خاصنا والو. وما عندنا والو، ما خاصنا والو، وديما بخير. تبقى بك صله الرحم ان هي اللي بقات فيا خويا، هي اللي بقات فيا صلات الرحم، لان كاع الشعب كيدير صلات الرحم مع خوه، مع احبابه، مع عائلته، مع صحابه، مع اي واحد. انا كنلقى الخير في البراني، كيقول لي مبروك عواشرك، يدخلني عنده للدار، ريح مع ولادو، ناكل نشرب نعيش، وكنصيب معاه صلة الرحم بخير البراني. وانت كتلقى خوك من دمك ولحمك ما كيعيش لك حتى بالتليفون. انت تخيل برلماني وتخيل النائب ديالو كيعيطوا عليك تليفون اصاحبي، كيعيطوا اقسم بحياة الرحمن واللي يخرجني من الدنيا، كيعيطوا عليك وكيقولوا لك شوف اللي خاصك دندن. ما خاصني والو. كيقول لي هذاك السيد بعد منه، تا هو راه راجل وكذا وكذا وكذا، ما تخرجش بشي حاجة تقولها لهم كاع. قلت لها انا كاع عمرني خرجت شي حاجة قلت لهم، تنطالب الا بصله الرحم. تا ملي نتوما حقدتوا عليا حتى لهاد الدرجه، تا انا ديك صله الرحم ما بقيتش باغيها. ملي كتشوف بنادم حقد عليك على الخاوي. انا بغي هو اللي دابا كل كما تيقولوا خدا دا صله الرحم راه عنده الجزاء يجزى به. الله حافظك، لان الله سبحانه وتعالى كيقول لك وياك تقطع صله الرحم. الا انا دابا واخا كنقول هادشي راه انا اللي غالب، راه انا اللي رابح، راه انا لانني انا اللي كنذكر صله الرحم، راه انا اللي باغيها، فهمتي؟ الا هو ما باغيهاش، واخا نكون عدو، واخا نكون كافر، ضروري يسول عليا، ونكون ما عرفتش كيفاش داير، ضروري يسول عليا ونسول عليه عن بعد، تليفون بيناتنا، ما يخليش شي واحد يدخل بيناتنا. وحتى ذاك الواحد الا بغى يدخل بيناتنا يدخل بالخير، ما يدخلش بالشر، يدخل بالخير. واللي بغيت نوصل لك اخويا رشيد، انا كنطلب المسامحة من جميع الناس اللي هما شافوا الصوت ديالي وخرجت معاهم لشي حاجة خايبه، ودوك الناس اللي هما المريقيه اللي انا كنقول لك عاوتاني نقول لك، واللي كيدخلوا ما بين الضفر واللحم كنسميهم الوسخ، يبعدوا مني ويبعدوا من عائلتي ويبعدوا من اي واحد. واللي بغى يدخل يدخل اما بخيط بيض اما ما يسكتش. حسن انت داك الخيط البيض هاي خلي عندو، حنا داخلين الخيط البيض بعضياتنا، وحنا خوت كنبقاو ديما خوت. واللي كيدخل كما قلت لكم راه الوسخ. لكن علاش درتي هاد الشوشره من الاول؟ درتها على اساس صلات الرحم، ماشي انا درت شوشاره، انا ماشي كتسماش بالشوشاره هادي كتسمى بالخير. ولكن الناس ما كيفهموش الخير، هما الناس ماشي كنعمم، راه كاين الناس اللي قلبهم بيض، وكاينين الناس اللي كتفكر مزيان، وكاينين الناس اللي الضمير ديالهم ما نعاودش لك موسخ. بغيتي منه والو، بغيتي صله الرحم. شوف. اللي عنده ظروف العمل وعنده اسمح لي، كاينه ظروف العمل وكاينه بزاف د الحوايج، ولكن هاد الظروف العمل ما غتخليكش اخويا تسد على خوتك. انا ما عرفتش كنقول ما مساليش، ها هو كبر مني، كبير هو كبير والله سبحانه وتعالى. ها هو الاستاذ كيعيط عليا وكيهضر معايا، ملي كنبغي نستشر معاه كنمشي نريح معاه في قهوه، كيشد لي قهوه، كيريح انا وياه، كنتذاكرو كندويو، وكيستشرني وكيوجهني للطريق المستقيم وكذا. الله يخليه ليا والله يطول لي عمره السي فؤاد، الله يحفظه ويطول لي عمره. علاش؟ هذاك السيد كيبغي لي الخير، كيعيط عليا، وحتى هو ما نقول لك هو قدامه ما كنطلب منه والو، عمره ما عطاني شي حاجه، هو قدامه وكنمشي عنده كيوجهني للطريق المستقيم. علاش؟ كنكون كاع تالف، كيعيط ليا كيقول لي ريح، تريح في قهوه، كيحط قهوة كذا ريح، كيبقى يهضر معايا شي نص ساعة ولا ساعة المكانه، وكيحل لي الدار، كنكون تالف. حتى تيكون ليا الضمير ديالي، والله يخليه ليا والله يحفظه، الله يحفظه من شر الخلق، والله يشافيه، والله يشافيه، والله يبعد منه شر الخلق، والله يحفظ لي خوتي كافة من عادل الميلودي حتى الكبير. رسالتي من هاد صلة الرحم، من هذا المنبر هذا صلة الرحم. الا هو كيقول لي نوض تخدم، نوض، انا راه خدام. تيقول لي نوض دبر على راسك، انا راه مدبر على راسي. كيما تيقول لي نوض دير هادي، كنوض ندير هادي. كل يقول لي دير هادي، دير هادي. واخوتي انا اش نقول لكم؟ لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. هذاك راه خويا وغيبقى خويا، وبنادم اللي كيدخل ما بين هذا الشيء يبعد منا. التعاليق ديال الناس ولا الناس بغاو يدخلوا كما تيقولوا؟ لا، à part تعاليق، تعاليق فيها الوسخ. انا نقول لك واحد الحاجة باش نصدر لك اخويا رشيد، تعاليق فيها غير الوسخ. تيبغي يسكتك، اش كيقول لك؟ وانت سير راك مغتصب بنتك. مغتصب بنتي، انت كنتي معايا فاش كنت كنغتصب بنتي، انت كنتي معايا، ولكن خليت لكم الله، الله سبحانه وتعالى هو اللي غياخذ فيكم الحق، فهمتي؟ هذا الموضوع ما منه. ما منو حتى حاجه، ما منو حتى حاجة اخي رشيد. والله سبحانه وتعالى هو اللي كيشهد على هذا الشيء هذا، الله اللي كيشهد. انا راه ما كنخاف من حتى واحد. انا بوجي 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 ها هو وراسي عريان، ها انا وراسي بيض وعريان، وما خايف الا من الله سبحانه وتعالى، هو اللي تنخاف منه، وما كاين حتى حاجة من هذا الشيء. وهذوك الناس اللي كيديروا التعاليق خليت لهم الله، خليت لهم الخالق. انا راه ما ضريتونيش في القلب ديالي، لان كرشي خاوية وقلبي عامر بايمان الله، الحمد لله. انت واحد كيقول لي سير تصلي، انت كبرتي ما بقى لك والو، انت كذا كذا. الحمد لله كنعرف بيني وبين الله، كنعرف اش بيني وبين الله، فهمتي؟ ما غنتسناش شي قرد ولا شي كلب، حاشاكم اخوتي المغاربه، يوريني الطريق المستقيم، لان الطريق المستقيم كنعرفها مزيان وكنعرف اش بيني وبين الله سبحانه وتعالى. لان هذوك الكلاب اللي كيجبدوا ديك المواضيع المسخه اللي عيب، عيب صاحبي تجبد حتى في اللسان صاحبي، راه عيب. كتعرف شنو هي زينة المحارم؟ واش بنادم واش عارفها ولا غير كيسمع بها ولا كيدوي بها؟ واش بنادم كيدخل القران؟ واش بنادم قاري القران؟ انا نجبدها لكم حتى من ايه كاينه، ولكن بنادم واخا تضل تغني ليه بنادم كيبقى ديما حمار. قال لك الحمار عطاه ورده يشم كاله. وما تسحب التعاليق المسخه سالينا. ما نبقاش داوي بزاف، انا دابا كندوي نسى الموضوع ديالي، لان الموضوع ديالي كيبقى بيني وبين ديك الانسانة والله سبحانه وتعالى. الى هي وشوهاتني امام الناس وامام الشعب وامام كنخلي ليها الله سبحانه وتعالى. وانتم يا الوسخ، يا وجوه الزباله، لا لا، حاشا، انا حاشا خد، انا كندوي لك على دوك التعاليق. لا، انا خوتي المغاربة كنعرف الناس، وكنعرف الناس مزيانين خويا رشيد، وكنعرف الناس اللي بيني وبين المعقول. انا شوف، انا ما غيضرونيش بالهضره ديالهم، لان حتى واحد ما كيضرني بالهضره ديالو. لو كنت نضر بالهضره ديالو كنت درت انا داك الشيء. انا ما غاديش تشوفني قدامك اول حاجه، ثاني حاجة غندير كورده ونقج راسي، ما باقيش يشوفني كاع الشباب انا كاع. لا، نقول لك انا ندير حد الحياة ديالي. انا راه شويه، انا نقول لك هي باش نوصل لك، هي باش بنادم يوصل لك واحد الحاجة بان ما كايناش، فهمتي؟ راه دير الحد الحياة ديالك، دير لها الحد، والله ما نكذب عليك، دير لها الحد، لان بنادم كيطيح عليك باطل، دير لها الحد. ولكن الحمد لله بان قلبنا عامر بالايمان، ما نديروش الحد الحياة ديالنا. والله ما ندير الحد الحياة ديالي، ما نديرش لها الحد، لاني الا درت لها الحد ما انا مزيان مع راسي، ما انا مزيان مع الله. الحمد لله من ربي سبحانه وتعالى عطيني واحد الايمان قوي، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. من الاخر، وهذه الرسالة اللي كنصيفطها لخوتي المغاربة وخوتي اللي كيبغيوني وخوتي الناس اللي كتبغيني. حقيقتي راه هي هادي، انا راه مولا قلب ابيض والدار كبيرة وعندي ما عنديش، كلشي واكل، كلشي شارب، كلشي والحمد لله. سول، جي، مرحبا بك، جي وشوف بعينك. جي، ياك انا شتيني gardien، ياك عساس، جي شوفني بعينك، جي المحالي ودخل. رانا بارك مع وليداتي، رانا بارك في داري، تا انا راه بارك مع وليداتي وفي داري والحمد لله. واللي خاصهم كنعطيها لهم، واللي خاصهم كنجيبها لهم. نقدر انا ما بحالي بحال الفقراء، بحالي بحال الاغنياء. اغنياء الا كانوا كيتغداو باللحم تا انا كنتغدى باللحم، كانوا يتغداو ببصاره تا انا كنتغدى ببصاره، فحال فحال. المهم كنوصل لولادي كياكلوا كيشربوا، كنقريهم كيمشيو كذا كذا، ولكن الحمد لله. ودوك الدفاتير الوسخ راهم عارفين راسهم. انا راه ما غنتصرت لتا واحد، غير باش نزيدكم هادوك راه انا بيني وبينهم، انا راه انا الصحافة ولا هادو ما غاديش ندخلهم في هاد الشيء هذا. انا راه عندي قناة ديالي عدويه تيفي، غادي قرطسكم مزيان انتوما يا وجوه البركاصه. انا ما كندويش على هني راسك، جيت عندك باش تقول يا صلة الرحم. لا، صلات الرحم خويا. الناس المشاهدين ديالنا لهم كل احترام. تحية خاص، كل شيء، كلهم كل احترام المشاهدين ديالك اخي رشيد، والمشاهدين ديال الشعب المغربي كافة، من طنجه للقويره، من طنجه للعاليه القويره الغالية، ومن الحداده للحداده. انا كنحب جميع المغاربة، كبير صغير مين، كل شيء كنبغيه. ولكن دوك الناس اللي فيهم حبوبه في القلب ديالهم، او لطيف، الله يسمح لكم. يلا واخا مزيان، الله يسمح لكم، يا الله الله يسمح لكم. شوف، شوف. انا مسامحكم. كريم. سبيتونا عيرتونا، الله يرحم لكم الوالدين. الله يرحم لكم الوالدين. تا نتوما انا كندير معكم تا نتوما صله الرحم، وبارك عواشركم، باقا ما وصلناش عواشر. هو الزيارة بين العائلة راه شيء مهم. الله يحفظك خويا، الله يحفظك. كان التليفون الاول بدا كيقطع مئات الكيلومترات باش كيجي صله الرحم. دابا كاين هاتف، كاين وسائل التواصل، وسائل التطبيقات، الانسان يتفكر العائلة ديالو، راه الدنيا ما ديماش. والو، حتى حاجة ما دايما، حتى حاجة ما دايما اخويا. غدا ولا بعد غدا ما عرفنا شكون السابق، انا هو هي نحن، ما عرفتي شكون السابق، لان الدنيا هذه ما عرفتيش خويا شكون السابق. وانا كنطلب الله سبحانه وتعالى الى اداني يديني غير بالخير، ما باغيش الشر، انا ما باغيش نمشي حاقدين عليا خوتي او حاقدين عليا عائلتي او حاقد عليا شي واحد. بغيت نمشي بصله الرحم مزيانه، ومرحبا باي واحد. انا كنقولها وكنعاود نقولها، اللي بغاني مرحبا به في اي ساعة. هادشي علاش عيطت عليك خويا رشيد، لأن صلة عيطت عليك الرحم على اساس خويا. صله الرحم. شوف، صله الرحم تعني الحفاظ على العلاقات والروابط الاسرية واه معلم، واه. والقرابة. واه. وهي تعتبر من القيم المهمة في الاسلام. معلم، واه. يشجع الدين على التواصل مع الاهل والاقارب وزيارة بعضهم البعض ودعمهم في الاوقات الصعبة. تعتبر صله الرحم من اسباب البركة في الحياة، ويعتقد انها كذلك الالفة والمحبة بين الافراد. واه، كاين ما هادشي هذا. سهلاش. واه، ما سهلاش صله الرحم. صله الرحم راه شي حاجة كبيرة عند الله سبحانه وتعالى، راه شي حاجة كبيرة. راه بنادم غلط تيقول لك وبعد منه واعطيه اتساع، وترى خويا واش تا كاين شي واحد كيبعد من خوه؟ واش كاين شي واحد اللي غيقول سير بعد من هذاك؟ راه ما كاين لا صله الرحم، وترى صله الرحم هذه واش بنادم واش كيفهمها؟ وترى واخا نضل نهضر انا ما غيفهمهاش. داك التقارب وصله الرحم راه كيحد من النزاعات. الله يرحم الوالدين، انت هذاك الشيء بنادم، الله يحفظك، بنادم كينقص من داك الشيء. وشوف اخويا، باش من هنا نوصل لك، راه ما كاينه لا باش تقول لا هذا دا بغى يشوهني ولا هذا باغي يدير ليا ولا هذا. شوف اخويا، راه انت كتسمعني وانتيا راك زدتي كتسمعيني، راه ما كاينه لا شوهه ولا شوهي، هذا صلة الرحم. خويا سمح ليا، اختي سمحي ليا، خوتي سمحوا ليا، مبارك عواشركم. واخا باقا ما جاش العواشر، نديروها عواشر جديدة ونديروها محبة جديدة، والله يخليكم لبعضياتكم، والله يخليكم ليا، والله يخلي ليا الشعب المغربي كافة، الله يخليهم ليا. ومرحبا بكم في اي ساعة عندي. انا هكا داير، هكا مول الدار الكبيرة والقلب الابيض، بغاني اللي ما بغانيش مرحبا، واللي بغاني مرحبا، واللي ما بغانيش مرحبا، فهمتي؟ انا بحال هكا داير، واللي كيسرسر عليا وبغاني راه هو راه كيعطيه القرطاس. كاين بنادم اخويا رشيد كيجيك حتى نهار الجمعة وكيعيط عليك، علاش؟ بغى يدي معاه رحمه الوالدين، علاش؟ اعطيه انت رحمه الوالدين بالجمعة. يلا هذا راه جاي نهار الجمعة كيعيط لك، اقسم بالله العظيم. الى يوميا كل جمعه كيجي واحد خينا كيعيط ليا خويا كدا كدا كدا، اعطيني رحمه الوالدين، كنعطيه رحمه الوالدين نهار الجمعة، والله ما نكذب عليك. واحد النداء الناس اللي كيحاولوا انهم يقاطعوا صله الرحم. هذا واحد النداء كما قال السي رشيد، هذا واحد النداء لدوك الناس اللي كيقاطعوا خوتهم واللي كيقاطعوا خواتاتهم واللي كيقاطعوا الامهات ديالهم. راه كاين اللي كيقاطع الامهات ديالهم، كاين اللي قاطع الابات، كاين اللي شاد باه ومدخلو لدار العجزة، كاين اللي شاد امه ومدخلها دار العجزة، وكاين اللي شاد عائلته ومدخلها. وعيب، راه حشومه، راه ام ديالك. شي اقسم بايه الرحمن كنوصل رسالة للشباب اليوم ولا شباب الغد، الامهات ديالكم والله واخا يكونوا ديروا les couches فين نديروهم فوق الراس، نديروهم فوق الراس، لان هذوك الناس راه ما كيتعوضوش بثمن، ثمن ما كيتعوضوش. من الكبائر قطع صله الرحم. الحمد لله صله الرحم، الحمد لله انا ما مقاطع مع حتى واحد، اقسم بالله العظيم. انا والله خير رشيد ما مقاطع مع شي واحد، وما عمرني غنتقاطع مع شي واحد، والله واخا يكون داير فيا العيب، شي يكون داير فيا العيب ما نتقاطعش معاه، لانني كنعرف صله الرحم مزيان، كنعرفها وكنعرف المصير ديالها، وكنعرف بان الله سبحانه وتعالى الهضرة ماشي هنا، الهضرة عنده. بنادم راه غدا كيخلص هذا العمل ديال صله الرحم، راه ما ساهلاش. الحمد لله، الحمد لله اخويا. كياخذ عليها الحسن. ايوا الله يرحم الوالد، ياخذ من عند الله سبحانه وتعالى، ولكن قليل اللي كيعرف هذا الشيء هذا. حز في النفس ان بعض الناس ماشي كيديروا صله الرحم، ذاك الرحم اللي خرجهم من الدنيا والو، الله يحفظك كيديهم الخيرية. علاش؟ ارضاء للزوجة، باش يرضي الزوجة ديالو، باش مثلا يجري على امه ويخلي مرته، ويجري على خوته ويفضل مرته، ويفضل. علاش اللي ما نجمعوهاش المراة وكلشي يتجمع وتبقى صله الرحم زوينة؟ نعاود لك انا واحد القصة بسيطة اخويا رشيد. واحد السيد جاب الام ديالو، لقاها كتسحر ليه، الام ديالو لقاها كتسحر ليه الام، ويمشي عند واحد الفقيه قال لي راه الام ديالي حصلتها بانها كتسحر. قال لي شوف الا حصلتيها كتسحر لك حيد لها داك الشيء، حيد لها، ولكن الام ديالك تبقى معاك غدا ولا بعد غدا غادي تتوب، لان الام ديالك راه تبقى ديما الام ديالك. شوف صله الرحم شجرة لا تقطع، تثمر في كل قلب، تسعد وتنشر. الله يرحم الوالدين. راه ما ساهلش خويا، راه ما ساهلش، لان صله الرحم شي حاجة كبيرة عند الله سبحانه وتعالى. المهم انا اللي عليا رانا قلته خويا وحبيبي، اسمح لي، اخر موضوع بيني وبينك هو هذا، اخر موضوع بيني وبينك. اما باقيش غنجبدك بزاف، وما باقيش غادي نهضر عليك بزاف. واللي بغى البلباله واللي بغى البوز واللي بغى البوزه يطلعوا على شي زنقه اخرى. انساني انا وخويا، فهمتي، غير انساني. حيت اخر مرة هضرت معاك، وهضرت معاك دابا على صله الرحم، انت اللي كتقول لي سير تخدم، انا خدام، وانا اللي كنقول لك سير تخدم، دير في مدار الحوات، راه هو بخير وعلى خير، الخدمة ديالو كتجي راسو، manager ديال راسو، راه خدام راسو. تشوف الحوات راه هو يقول لك كلشي. المهم ما عليناش، تحياتي لكم خوتي المغاربة. كان الموضوع ديالنا اليوم هو صله الرحم. الله يرحم لكم الوالدين، سمحوا لنا. صله الرحم هي نور الحياة، تجعل القلب مليئا بالألفة والوفاء. نختم هذا المباشر، نحبكم في الله. السلام عليكم. شوف الانسان هو اللي يقلب على المعقول، ويقلب على اخته وعلى امه وعلى باه. شوف السي، هو السند في الدنيا قبل الاخرة. الناس خصها ما تقطعش صله الرحم، وتبقى تزور بعضياتهم البعض، خصوصا في الاعياد، في المناسبات وبدون مناسبات. صله الرحم وصانا الله عز وجل، وصانا الرسول صلوات الله عليه وسلم. صله الرحم كنز كبير خصنا نحافظوا عليه، لان الاسلام راه كيوصينا بالتآخي وبزاف الحوايج. اللي بغيت نوصل لخوتي المغاربة، خواتاتي المغربيات، يديروا صله الرحم وما يتقاطعوش وما يقاطعوش الوالدين ديالهم. الله يرحم لكم الوالدين، اللي عنده والديه يديرهم تاج فوق الراس، لان الوالدين هما المرباح، هما الخطية. اللي ربح راه ماشي الربح من المراة والخاسر من المراة، لا، الربح من الوالدين والخاسر من الوالدين. سالينا. تحياتي خوتي، تحياتي.